السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير في احوال جيده وصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفه اليوم كي كتشوفوا خبيزه في الفرن بحشوه كتجي بنينه بزاف وعجينه كتجي زوينه كيف كما كيوضح لا فيديو. اذا بقاو معايا باش تشوفوا طريقه تحضير هاد الخبيزه والمقادير ديالها اللي سهله بزاف. اذا بالنسبه للمقادير عندي هنايا 250 مليلتر من الماء الدافئ، يعني ما يعادل 4 يترو، ربع لتر او 2 كيسان ديال العنبه. غنضيف معلقه صغيره عامره ديال خميره العجين، كذلك معلقه عامره صغيره ديال السكر حبيبات. اذا غنغطيو على هاد الخليط ونخليوه يتفاعل لمده 5 دقائق. اذا من بعد ما كدوز 5 دقائق غنحلو على الخليط ديالنا وغنضيف ملعقه صغيره ديال الملح وملعقه صغيره ديال الزعتر اللي كنحكو هكا بين يديا، وشويه ديال الفلفل الاسود او الابزار، وربع كاس ديال زيت الزيتون ما يعادل 3 المعالق كبار ديال زيت الزيتون، وملعقه كبيره ديال الحليب بودره. وبالنسبه هنا اللي ما عندوش الحليب حليب بودره يعوضوا بكاس ديال الحليب. بالحق ينقص كميه ديال الحليب، يعني كاس الماء ينقصوا، لان غنضيفوا كاس ديال الحليب. بالنسبه اللي ما عندوش حليب بودره، هنا غنضيف دقيق فورس. بالنسبه للدقيق غناخذ دائما بعين الاعتبار نوعيه ديال الدقيق. كاين اللي كيبغي الماء، هنا انا هز لي 300 غرام ديال الدقيق. غنجمعو مزيان بلا ما ندلكو، كتجي قطنيه وخفيفه، يعني غنخليوها في البول ديالها، نخليوها ترتاح تقريبا واحد 10 دقائق على ما نوجدوا الحشو. بالنسبه للحشو كنحتاجو فلفله حمراء، فلفله خضراء، بصله كبيره مشلضه، شويه د معدنوس، فص ديال الثوم، شويه د البزار، شامبينيون، ملعقه صغيره ديال التحميره، وملعقه صغيره ديال الهريسه، وملعقه صغيره ديال مطيشه الصلصه او مطيشه الحك. ناخذ مقلاة وغنوضعو قليل من زيت الزيتون او زيت المائده، نضيفوا لها البصله والفلفله الملونه، نخليوها حتى كتصهد شويه. عاد غنضيف ما تبقى من المكونات اللي تما عندي معدنوس وشويه ديال البزار وشويه ديال الملحه والهريسه وشامبينيون ومطيشه الصلصه وملعقه صغيره ديال التحميره. اذا غنخلطوا جميع المكونات باش تجانس ليا مزيان، وغنغطي عليها حتى كتشحر ليا البصله والفلفله ديالي مع العطريه. عاد كنحلو. بالنسبه للكفته نسيت ما ذكرتش المقدار ديالها، انا عندي هنايا 150 غرام ديال الكفته. اذا غنخلطها مع البصله والفلفله مزيان، نخليها كتشحر كذلك ونغطي عليها حتى كتشحر لي مزيان. عاد غنحلو عليها ونمشيو ناخدو العجينه ديالي ونقسموها على جوج، وغنوضعوه على سطح العمل دقيق الفورس كي كتشوفوا، وناخدو واحد الكره ونبداو نطلقو بالمدلك بهذه الطريقه. وكذلك بالنسبه الكره الاخرى حتى هي غندلكوها في نفس الوقت. دائما كنوضعوا دقيق فورس فوق سطح العمل وندلقو،
غناخدو صينيه اللي غنطيبوا فيها هاد الخبزه، وغندهنوها بشويه زيت الزيتون، ونوضعوا عليها العجينه الاولى، وعاد غناخدو الحشو او العماره ديالي وغنوضعوها فوق العجين. انا هنا كنوصل الحشو للعجين كامله، يعني ما نخليوش غير شويه، نخليو عفوا غير شويه لخاوي باش نلويوها على العجينه الثانيه، يعني ما تخليوش بزاف ديال الفراغ باش ما كتجيش خاويه. يعني فين ما كليتو كتلقاو العماره كاينه. اذا ناخدو نصف الثاني للعجين ونوضعوه فوق العماره او فوق الحشو بنفس الطريقه، من بعد ما غطينا العجينه او الحشو ديالنا. ما تخافوش من العجينه، لعبوا بها كيف ما بغيتو. غادي نشدوها هكا من الجناب بهذه الطريقه هذه، يعني يكفيو اني نلويو ونضغطو هكا من الجوانب باش تسد لينا العجين وما كتحلش. ونحاولوا نقادوها من الجناب ونضغطوا عليها هكا من الفوق باش تقاد لينا الخبزه ديالنا. غناخدو واحد العود ديال السنان او فرشات ونتقبوها كامله باش ما كتنفخش لنا العجين. هنا كندهنها بصفر البيض وشويه ديال الحليب او شويه ديال الماء، وفي هذا الاثناء يكون عندنا الفران كيسخن على درجه حراره تكون شويه عاليه، يعني بحال الطياب ديال الخبز. بالنسبه للتزيين زينت هنا بزيت زيتون الاسود وقطع ديال الفلفله حمراء والفلفله خضراء والجبن المبشور، يعني طلقت فوق منها الجبن المبشور. كيف قلت بالنسبه للفرن يكون درجه الحراره عاليه، كنديروا الخبزه ديالنا ونشعلوا عليها غير من التحت حتى كطيب، عاد كنشعلوا عليها شويه من الفوق باش كتحمر. اذا هذه هي الخبزه ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران. كتجي رائعه البنات، والله العظيم الا غير جربوها غتعجبكم. ديروها للفطور في رمضان، ديروها للعشاء، يعني وصفه كامله. اذا كي كتشوفوا كتجي من الوسط غزاله رائعه بزاف بلا ما نكثر الشكر فيها. اذا هذه وصفه اليوم، نتمنى تعجبكم، وكنشكركم على تعليقاتكم الجميله وعلى لي لايك ديالكم ولي بارطاج. اذا خليت لكم الراحه الى فيديو جديد او الى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.